بسم الله واللهم صل وسلم على رسول الله. عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. انا جديدة في القناة، اسمي سارة، عندي وليد اسمه غالي. حبيت نشارك معاكم يومياتي وان شاء الله نعجبكم، وننتظر منكم الدعم والتوفيق. وان شاء الله مشاهدة طيبة للجميع. هذايا كيفاش بديت نهاري. قمت الصباح كيما الناس الكل، غسلت معوني، لميت داري. اليوم قررت انا والعائلة باش نمشيو للبحر. عملنا تحضيرات في الدار، حاجة خفيفة فيسا فيسا، وباش نمشيو نعديو شوية على البحر. كي كلمت العائلة déjà الناس الكل نحبوها اللمة هذيا. ان شاء الله ربي يفضلنا عائلتنا الكل وكهو. ان شاء الله نعجبكم. ننتظر منكم كما قلت لكم انكم تشجعوني باش نعود ديما نهبط لكم فيديوهات مزيانين. صحيح أنا اول مرة خاطر انا قلت لكم نهبط فيديو، حسيت روحي حاشمه كي ومرتبكه شوية، اما ان شاء الله انتم بتعليقاتكم ما تفرحوني نولي نزيد نهبط حاجات اخرى مزيانين. نخليكم مع الفيديو، مشاهده طيبة للجميع. باي باي.